السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة المطبخ الصغير. نتمنى تكونوا على خير. كما كتشوفوا ان شاء الله غادي ندوزو نحضروا ريد فيلفيت، وغنديرها على الطريقه ديال النمبر كيك باش تجي طريقه زوينه وشكل مغاير. نتمنى انها تعجبكم. بجينواز سهله، وحتى الكريمه ما غاديش تكون ان شاء الله يعني يطيح عليكم غاليه. غنديرها بمكونات بساط ان شاء الله. دابا تشوفوا معايا الطريقه كما كتجي هاد ريد فيلفيت، كتجي بنينه وحتى الشكل ديالها كما كتشوفوا رائع. نحضروها في المناسبات اولا الا جا عندنا شي حد. ندوزو ان شاء الله للمقادير. بالنسبه للاجينواز عندي هنا 5 ديال البيضات كما كتشوفوا. هنا حجم متوسط، اذا كانوا كبار ديروا غير 4، هنايا حجم عادي. اذا انا غادي ندير 5 البيضات في البول، ولكن بالنسبه للاجينواز ضروري ما نخدموا الطراب ديال الطون، لان الطراب اليدوي غادي يعذبنا بزاف، يعني غيخصنا نخدموا بزاف. غنزيد ليها شويه ديال الملح، وهنا عندي كاس ديال سنيده. انا نخلي لكم الصندوق بالعباره ديال الغرام بالنسبه للناس اللي كيبغيو بالغرام. هنا غادي ندير ملون غذائي. بالنسبه للملون الغذائي ضروري نعرفوا الكميه ديال القياس ديال الملون الغذائي اللي غادي نديرو. هنا انا لانني كنجرب شحال من ملون ما صدقش ليا، وكاين الملون اللي كيكون زوين وكاين الملون اللي كيكون جوده ناقصه. بحرون وما ضحت على هذا. المهم في الاول هانتوما شفتوا درت واحد شويه، من بعد لقيت بانه جاني مفتوح، عاود زدت واحد شويه وانا كنطرب. المهم كنخليوه كيتطرب حتى كيطلع لينا، حتى كيضاعف الحجم ديالو. وكنزيدو الزيت. هنا كما كتشوفوا تقريبا 4 كاس زايد شويه. غنحط لكم بالغرام في صندوق الوصف. كنضيف الزيت بشويه بشويه. عندي كاس ديال اللبن. بالنسبه اللي ما عندوش اللبن يدير كاس ديال الحليب ويكب عليه شويه ديال الخل ويخليه واحد 5 دقائق حتى كيريب ويستعملو. هنايا من بعد ما خلط كما كتشوفوا كنضيف اللبن بشويه بشويه. انا كنخلط ما نكثروش عليه، كنخلط غير شويه باش يدخل داك اللبن صافي. وكنطفي كنحيد الباطو. غادي نكمل المكونات اللي بقات ليا غير باليد. هنا عندي كاس وربع اللي هي 100 غرام 120 غرام، مع واحد خماره كيماويه، ومع معلقه صغيره ديال الكاكاو اللي غادي نغربلهم مزيان. وغنضيفهم على 2 دفعات اولا 3 بشويه بشويه. هنا راك غير مزربه الفيديو، ولكن ما تزربوش بيديكم، ديروا غير بشويه من التحت للفوق. وانا كنخلط حتى كندخل الكميه اللي عندي كلها. كما كتشوفوا اللون كتبقاو كديروا الملون حتى تحصلوا على اللون الاحمر اللي بغيتو. صافي غادي ناخذ الطاوه اللي غادي نديرها. بالنسبه للقياس غنخلي لكم في صندوق الوصف اللي كنخوي فيها كي قلت لكم الخليط. كنسرحو مزيان وغندخلها الفران. انا بالنسبه للفران الغاز نقصت عليها، شعلته من التحت ونقصت عليها، خليتها 10 دقائق وهبطتها تحمرات من الفوق. بالنسبه اللي عنده ديال الضو غيشعل من التحت والفوق على درجه 170، وتقريبا واحد 8 دقائق حتى 10 كافيه. هنا من بعد ما خرجتها من الفران كما شفتوا خرجتها حيدتها من الطاوه. درت شويه ديال السكر كلاصي باش ما تلصقش هي في البابي اللي عاود حطيت من الفوق. وغادي نحيد ليها البابي التحتاني بشويه صافي. وغادي نعاود نحط عليها ثاني بابي اخر ونقلبها. هنا ما تصورش ليا، ونقلبها ونخليها تبرد. انا ما محتاجاش نورو ليها، غادي نخليها غير هكاك تبرد غير فوق البوطاجي. وغندوزو نحضروا الكريمه. بالنسبه للكريمه عندي الكريمه السائله، عندي 500 غرام. هنا عندي بدون سكر اللي بارده كنت حاطها في مجمد. غنضيف عليها سكر كلاصي كما كتشوفوا تقريبا واحد 2 معالق حتى 3 معالق على حساب، ولكن انا بالنسبه لي الحلاوه جاتي هي هذيك. غنزيد عليها 3 معالق كذلك ديال نيسلي مركز محلى اللي صوبت معكم. بالنسبه للناس اللي ما شافوش غادي نخلي لهم في صندوق الوصف. كي قلت لكم 3 ديال سكر كلاصي، 3 ديال نيسلي مركز محلى او حليب مركز محلى، وواحد العلبه ديال جبن كريمي. انا خديت هذا، يعني ماشي بالضروره كي قلت لكم نديروا شي ماركه غاليه. مادام انني دخلت فيه نيسلي كراميل حلو، يعني هو غيجي ديال البنه بالنسبه للكريم. صافي غادي نطربهم. كندير بسرعه خفيفه، كنبقى كنزيد شويه بشويه حتى كندير بسرعه على الخطوه
كنخليه يتقلب وكيطلع، غير ما تخليوش ثاني شوية باش ما يبقاش يقلب. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كيتقلب ليا مزيان كيضعف الحجم ديالو كيولي ثقيل. صافي غادي نكتفيو. هانتوما شفتوا هنا ملي كنحصلوا على هاد هكا هاد الفم هكا تنقولوا لكم ديال الطير كنحيدوه. غادي ندوزو بالنسبه للكيك. هنا من بعد ما بردينا انا غادي نقطعها كي قلت لكم، بغيت نديرها على شكل نومبر كيك. غادي نقطعها. نتوما الا ما بغيتوش ديروها الطريقه ديروها على طريقه ديال الكيك عادي، يعني غنديرها في مول عادي نطيبها عادي الكيكه، ومن بعد ملي تبرد غادي نقطعها لدوائر وتعمروها عادي. هنايا قطعت بهذا الشكل، هذا الشكل فيه 18 سنتيم. باش قطعت غادي ناخذ جوج دوائر كما غتشوفوا. هنا راه خليت الفيديو ما سرعش باش انه يبان لكم مزيان. غادي ناخذ هادوك اللي بقاو لي ما غاديش نضيعهم، غادي ناخذ هاد القطعات الصغار غادي نقطعهم. غندير واحد شويه دائري، غناخذ واحد تقريبا كما كتشوفوا هكا 4 دوائر دائريين، وغندير 4 ديال القلوبه. تقدروا تقطعوهم كيف ما بغيتو. كيتقدروا هاد النصوصه اللي بقاو لكم قبل ما نقطعهم بالدوائر تقدروا تقطعوهم نصف دائره كبيره وديروا 3 طبقات، يعني كيبقى لكم داكشي اختياري. انا غير بغيت هكا ندير هاد الصغيورين حتى هما الوليدات غيعجبهم الحال. صافي غادي نكمل بهاد الطريقه حتى نسالي الكميه اللي عندي. هنايا هادو اللي بقاو ليا ما غاديش نضيعهم، غادي نخليهم حتى نحكهم. غنوريكم الطريقه كيفاش. هنايا خديت الساخك الاولاني غادي ندهنو بالحليب. تقدروا ما تدهنوش لان ديجا لا جينواز رطبه، يعني هنا غير اللي بغى يدهنو يدهنو، اللي ما بغاش ماشي مشكل يسقي. زعما سقيتو غير بالحليب. صافي درت الكريمه في لابوش هادو. درت انا هاد اللي كيكون غير هكا دائره ما مسنن ما والو. تقدروا تخدموا بالشكل اللي بغيتو. وكما شفتوا غادي ندير هكا دوائر. نكمل السيركل كلها هو من الجناب ومن الداخل. بالنسبه للكريمه جات بنينه فعلا، جات بنينه، يعني كنتمنى انكم تجربوها وتشوفوا. هنا راه تيبقاو الدوائر هانتوما كتشوفوا، شي وحدين تيكونوا شويه صغار، شي وحدين يعني خص تكون. انا خدامه بالزربه كنزرب، ولكن واخا هكاك راه هما مقادين. من بعد ما ساليت هنا تقدروا تزيدوا اي حاجه بغيتوها. تقدروا ديروا الفريز، تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا اي حاجه بغيتها. انا بغيتها تبقى غير هكا سامبل، حيت عرفت ما ولادي ما كياكلوش ديجا، ولادي ما غياكلوش ليا هذا كلهم لانهم ما كيبغوش هادشي الالوان. كناخذ الطبقه الثانيه حتى هي كنسقيها واحد شويه، وكندير نفس الطريقه ديال الطبقه الاولانيه بشويه حتى كنكمل الكيك اللي عندي. انا بالنسبه للكريمه هاد المقادير اللي درت راه دارت ليا هاد الكيك الكبير ودارت ليا هادوك الصغار وشاط ليا، يعني اللي ما بغاش تشيط ليه يدير نصف الكميه، اللي بغى يدير نفس القياس اللي درت انا في الكيك يدير حتى الكريمه يدير فيها غير نص الكميه باش ما تبقاش ليه. هي ما كضيعش، حطيتها في الثلاجه نعاود ندير بهم نغد ليه كيك اخر، ولكن بالنسبه اللي ما غيبغيهاش تشيط يدير غير نصف ديال الكميه. هنايا نفس الطريقه غندير بهاد لي كيك الصغار، سقيتهم بالحليب وغادي نزوقهم حتى هما بنفس الطريقه حتى نكملهم كلهم. كما كتشوفوا هنا كملتهم. غادي نزيد نحط الطبقه الثانيه، كندير غير بشويه. انا هنا ما كنضغطش عليهم لانني ملي كنعاود نحط الكريمه بالبوش راه كتضغط ليا عليهم. صافي غادي ناخذ نفس الطريقه، غادي نسقيهم ونعاود ندير لهم الكريمه من الفوق بنفس الطريقه. صافي وندوزو نزينوهم. هنا من بعد ما كملتهم هانتوما شفتوا كي كيجيو في المنظر زوينين. بالنسبه للتزيين غادي ناخذوا الكيك اللي بقى لينا غادي نحكوه في الحكاكه كما كتشوفوا معايا. كنحك هذاك الخيس كله. غناخذ واحد الكميه اللي غنزيد لها شويه ديال الحليب مركز محلى اي نسلي، وغادي نحاول ندير كويرات كما كتشوفوا هكا، وغادي نحطهم في الشكلاط بيض. تقدروا الشكلاط بيض تقدروا تحطوهم في نسلي في اي حاجه بغيتو ونرمدوهم في الكوك. غندير انا درت هنايا 4 ديال الكويرات لان ما محتاجاش كميه كبيره، درت غير 4 حتى نشوف القياس اللي بغيت. صافي وكنجيبهم. عندي هنايا واحد الشكلاط هكاك لومبالاج ديالو راه كما كتشوفوا مغلف بالاحمر.
صافي بالنسبة للكيك اللي حكينا غنديرو فوق هاد الصغيورين كيعطيوهم المنظر، وبالنسبة للكيك الكبير غادي نزوق بنفس الطريقة، بغا نزوق بدوك لي بول اللي درت ديال الكوك وبهذوك الشكلاطات وبالكيك اللي حكيت. كما كتشوفوا التزيين تيبقى اختياري، تقدروا تزينوا باي حاجه بغيتو، يعني ماشي بالضروره هادشي اللي دار، تقدروا تزينوا غير بهذاك الكيك اللي بقى من الفوق بوحدو، يعني تيبقى داكشي اختياري. انا هادشي اللي توفرت عندي في الدار راني خدمت به، يعني ما نحتاجوش نقلبوا على شي حاجه اللي بعيده او ما كايناش، نقدروا نستعملوا اللي عندنا في الدار. وكيجي الشكل ديالو كما غتشوفوا رائع والمذاق بنين، يعني ما يحتاج انني نشكرو ما راسو شاكر راسو. كنتمنى انكم تجربوه ان شاء الله، علاش لا، تفرحوا بوليداتكم، ونتمنى ان الوصفه تكون نالت اعجابكم. ما تبخلوش عليا بتعليقكم، واذا عجبتكم قناتي ديروا جيم وشاركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وبارطاجوا مع اصدقائكم. استودعكم الله.